السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم مطبخ فاطمة. بغيت نشارك معكم الغديوه ديالي بسيطة واقتصادية وغير كتجي لذيذة. نشارك معكم العدس مع اللفت البلدية، هي الصحية في هذا البرد وكتجي لذيذة ديك العديسه باللفت البلدية. غير جربوها وردوا عليا في التعاليق. دابا عندي هنا البصله نقيتها وغسلتها، دابا كنشلضها في الكوكوط. دابا عندي هنا اللفت البلدية راني نقيتها وغسلتها، دابا غادي نقطع على هذا الشكل دواور، نتوما الشكل اللي بغيتو بحال هكا. دابا راني قطعت ديك اللفت البلدية. عندي هنايا العدس راني نقيتها وغسلتها مزيان وما كنسلقهاش، انا كنخليها هكا حيت هذاك الماء ديالها راه مفيد للصحة والفقر الدم، كنخليها هكا يعني ما كنسلقهاش وما كتجيش كحلة، كتجي زوينة. دابا تشوفوها غير طيب. دابا عندي هنا العطريه، الخرقوم، الابزار، سكينجبير، التحميره، الملحة. دابا غادي نضيفها في هذا الكوكوط. عندي هنا مطيشه د الحك والمعدنوس وواحد الطرس ديال الثومه غادي نحكو في الحكاكه باش كيجينا العدس ديالنا بنين. كيتو غادي نضيف هاد المطيشه مع المعدنوس، ما عنديش القزبور نتوما زيدوا القزبور. عندي هنايا واحد 4 المعالق او 3 ديال الزيت ديال الطياب، دابا غادي نضيفها هنايا. وغادي ناخذ الماء من الروبيني عادي، دابا غادي نخلط وناخذ الماء عادي من الروبيني قياس فاش يطيب العدس، انا ما كنحلش عليه حتى كيطيب. صافي كناخذ الماء من الروبيني عادي، غادي ناخذ 2 كيسان ونص حيت العدس راه كيشرب الماء. صافي دابا غادي نخلط، غادي نزيد واحد نص كاس وغادي نسد الكوكوط وغادي نردها فوق العافية طيب. صافي راني رجعت معكم، العدس ديالنا راه طابت. دابا غادي نقدمها معكم كي كتجي دغيا طابت تبارك الله. شوف كي كتجي زوينة وخاطره ودغيا كطيب. غير تبعوا ديك الطريقة حتى الاخر غادي تنجح معكم الوصفة. وعندي الفيتا هنايا انا غادي نوريكم دغيا حتى هي طابت. شوف كي كتجي تبارك الله، ما كتجي لا كحلة ما كتحيد لا قشرة لا والو. انا غادي نوريكم اللفيته، شوف كي كتجي طايبه. صافي هذا هو الشكل ديال العدس ديالنا باللفت البلدية، كيجي لذيذ ودابا هو الصحي في هذا البرد. نتمنى تعجبكم هذه الطريقة وما تنسوش تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس يوصلكم كل جديد. مع السلامة، نتلاقاو فيديو جديد وصفه جديدة.